السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع الجراني وكمان طريقة تشبيك الجراني لعمل ستارة. فكرتنا النهاردة في مربعات الجراني إن احنا نكون منها ستارة. في المعتاد بنعمل من مربعات الجراني مفرش سرير، بطانية بيبي، ممكن نكون منها شنطة، نكون منها بلوزة أو جاكيت، كمان ممكن نعمل منها لكلوك. لكن حبيت النهاردة أقدمها بطريقة فكرة إن احنا نستخدمها في عمل ستارة مميزة جدا وجميلة وسهلة وبسيطة في نفس الوقت. تستخدمي مجموعة كبيرة من الألوان لداخل مربع الجراني، واللون اللي هو طبعا آخر سطر بيكون معانا بيكون بلون واحد اللي هو لون القاعدة الخاصة بالستارة، اللي هو طبعا سطر التشبيك، لأن آخر سطر عندك بيكون هو في طريقة التشبيك بطريقة الجراني. طريقة سهلة جدا وبسيطة إن شاء الله. تستخدمي مجموعة كبيرة من الألوان. المربع الأول عملته باللون البامبي البينك والفوشيا والنبيتي، ورجعت تاني للون البينك. لكن زي ما قلت لكم السطر الاخير المفروض يكون مشترك ما بين كل المربعات في لون واحد، وهو في الغالب بيكون يا اما الاسود او الابيض او على حسب طبعا درجات اللون اللي انتي مختاره. هستخدم احنا عملنا يعني عملت انا لوحدي المربع دوت، وحبيت انه يكون اخر سطر مختلف عن اللون اللي هنستخدمه مع بعض عشان نشوف طريقة التشبيك تكون واضحة. يعني نبقى عارفين الاماكن اللي هنشبك فيها هنا وهنا ازاي. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم، وهنستخدم مجموعة من الألوان. استخدمنا اللون التركواز واللون اللبني والكحلي والأسود، زي ما قلت لكم هو هيكون القاعدة بتاعة المفرش بتاعنا. شوف الكاميرا بس نظبطها زي ما احنا شايفين، ده رقم الإبرة بتاعتنا 3.5 ملم. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بنستخدم اللون اللبني. تدريجات الالوان تقدري تستخدمي كل الالوان اللي بتحبيها لعمل المربع من الداخل، وتخلي بس لون القاعدة بتاعة الستارة هو لون واحد بس. هنقول بسم الله. هسيب مسافة من الخيط وهاجي عند 2 من الاصابع، هبتدي الف الخيط بالشكل ده وبعمل دائرة سحرية، والف تاني للخلف واجي تاني للامام. لما باجي للامام ما بجيبش الخيط جنب بعضه، بجيبه عكس بعضه، بعمل شكل حرف الاكس. هلف تاني للخلف والف ايدي الناحية التانية. اتكون عندي هنا حلقتين، بدخل تحت الحلقة الاولى بالابرة وبكون فوق التانية، اسحبها تاني من تحت الاولى. هلف ايدي واحدة واحدة، بخرج الخيط من على ايديا واتأكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية. طرفين الخيط اللي هو طرف الخيط الغير متصل بالشلة وطرف الخيط المتصل بالشلة. هرفع طرف الخيط المتصل بالشلة وابتدي اشتغل، لكن طبعا لازم نحافظ على طرف الخيط الغير متصل بالشلة لان هو اللي هيقفل لي الدائرة في النهاية. في البداية بيتكون عندي زي ما احنا شايفين حلقة، بلف الخيط وبخرج منها عشان اقفل الدائرة السحرية، وبعتبرها ايه، زي ما احنا شايفين هي دي سلسلة. بعتبر السلسلة دي بتقوم بدورين. الدور الاول قفلت لي الدائرة السحرية، والدور التاني ان هي جزء من ارتفاع الغرزة الاولى اللي بشتغلها. واحنا طبعا في مربع الجراني بنشتغل بغرزة العمود بلفة، وبيكون ارتفاعها 3 سلسلة. ارتفعنا منهم سلسلة اللي قفلنا بيها الدائرة السحرية بتاعتنا، يبقى فاضل لنا كمان سلسلتين كده، 1 2، وبيكونوا في النهاية العدد اجمالي 3. طيب عشان نكون مربع الجراني، بنكون مربع الجراني من 4 زوايا. بيكون كل يعني زاوية قبليها 4 مجموعات. المجموعة الواحدة بتكون فيها 3 غرزة عمود بلفة، وبعد كل 3 غرزة عمود بلفة بعمل 3 سلسلة. طيب احنا كده اشتغلنا 3 سلاسل، وهعتبرهم اول عمود بلفة موجود عندي في المجموعة الاولى. بدخل بعد كده في الدائرة السحرية بتاعتي اشتغل كمان 2 عمود بلفة. بنشتغل العمود بلفة ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف لفة واحدة، لانه عمود بلفة واحدة جاية من اسمه. بقى معانا حلقتين على الابرة. هدخل داخل الدائرة نفسها، الف الخيط واسحبه تاني واخرج وارفع لفوق بالشكل بسيط كده زي ما احنا شايفين، اوصل بس لطول الغرزة بتاعتي. بقى عندي على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين 1 2. اتبقوا حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم 1 2. تاني بكرر معايا على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بس لانه عمود بلفة. هدخل الفراغ بتاعي، الف الخيط واسحب واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين. اتبقوا حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم. طيب كده كونت المجموعة الاولى. بعد كل مجموعة بعمل 3 سلسلة، 1 2 3. هرجع تاني بعد كده اكون كمان 3 عمود بلفة، 1 2
تلاتة. طيب انا حاسه ان مركز الدائره بتاعي حاساه ان هو ايه واسع شويه. طب محتاجه ان انا اضيقه ازاي؟ شايفين طرف خيط البدايه بشده بالراحه كده، بلاقي ان المكان اللي هو مركز الدائره بتاعي بدأ يضيق زي ما احنا شايفين. طيب احنا اتفقنا مع بعض ان احنا بعد كل 3 عمود بلفه باخد 3 سلاسل، 1 2 3. بنكون كام مجموعه فيها 3 عمود بلفه؟ بنكون 4 مجموعات لان هو مربع يعني جاي من 4 اضلاع. هنكون 4 مجموعات، كل مجموعه فيها 3 عمود بلفه. احنا عملنا كده 2، فاضل لنا كمان 2، وكل واحده فيهم فيها 3 عمود. 1 2 3. 3 سلسلة، 1 2 3. اخر مجموعة عندي مكونة من 3 عمود، 1 2 3. كده خلاص المربع بتاعي اللي هي الزوايا او الاضلاع الاربعة بتوعي موجودين. طرف الخيط الصغير ده بشده خالص، بقفل منتصف المربع عندي. وفي تالت سلسلة ارتفاع، بس قبل ما اروح اعمل تالت سلسلة ارتفاع، طب انا كونت كده جانب ومعايا زاوية، وجانب ومعايا زاوية، وجانب من المربع ومعايا زاوية، وهنا الجانب الرابع والاخير. طيب فين الزاوية بتاعتي اللي هنا؟ لسه ما عملناهاش. بعملها ازاي؟ 3 سلسلة، 1 2 3، وبروح لتالت سلسلة ارتفاع، 1 2. تالت سلسلة احنا اشتغلناها في السطر، في بداية السطر، بدخل وبخلي معايا طرف خيط البداية، وبلف الخيط واخرج من تحتهم، ومن تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلق زي ما احنا شايفين. طيب المفروض ان انا في السطر التاني ما بشتغلش خلاص على الأعمدة، بشتغل داخل الزوايا. انا عندي هنا كام زاوية؟ عندي 1 2 3 4، وهم دول الزوايا اللي هشتغل فيهم. طيب في كل زاوية بشتغل مرتين. يعني ايه يا رندا مرتين؟ يعني بشتغل 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود في نفس الفراغ، وارجع اخد سلسلة بتكون فوق الأعمدة، وبعد كده اروح للزاوية اللي بعدها 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود، سلسلة بعدهم، وارجع اكون زاوية في الفراغ رقم 3 او زاوية رقم 3 مكونة من 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود، بعدهم باخد سلسلة بتكون فوق الأعمدة، وهكذا في الزاوية الأخيرة بردك 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود، وبعدها سلسلة بتكون فوق الأعمدة، وبعد كده بقفل بمنزلقة. طيب المفروض ان انا هغير اللون بتاعي للون تاني، وعشان انا بشتغل في الزوايا همشي بمنزلقة فوق الغرزة اللي جاية كده 1، ومنزلقة كمان فوق الغرزة اللي بعدها 2، وهبتدي اجيب اللون الجديد بتاعي. بنجيب اللون الجديد، بسيب منه مسافة وبلفه حلقة على الهواء، وبدخل داخل الحلقة، نظبط بس الكاميرا. هندخل داخل الحلقة، ألف الخيط وأخرج منها وأقفلها عقدة بداية. بسحب الحلقة الجديدة من الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. في المرحلة دي كده خلاص وصلنا اللون الجديد. هبتدي بقى أمشي بمنزلقة جديدة لغاية السلاسل التلاتة، وفي المكان ده ببتدي اشتغل السطر التاني. واول حاجة طبعا بتكون موجودة عندي هي 3 سلسلة ارتفاع الغرزة الاولى، وهي بتكون الغرزة الاولى معايا 1 2 3. كده وصلت للارتفاع الخاص بالغرزة، وبعتبر ان ال3 سلاسل دول هم اول غرزة عمود معايا، عمود بلفة داخل الزاوية الاولى. يبقى فاضل لي هنا كام عمود بلفة او قد ايه من الاعمدة؟ هيبقى فاضل لي كمان 2 عمود و3 سلسلة و3 عمود بلفة. انا ليه قلت 2 عمود؟ لان احنا اعتبرنا ان ال3 سلاسل اول عمود عندي. هكمل كمان عمود يبقى 2، وعمود كمان يبقوا 3. كده بعد ما اشتغلنا 3 عمود هاخد 3 سلسلة، 1 2 3، وتاني في نفس الفراغ بلف الخيط على الابرة، وبدخل تاني في نفس الفراغ اكون 3 عمود بلفة كمان. 1 2 3.
بالشكل دوت احنا ممكن نمشي من المكان دوت اللي احنا اشتغلنا فيه للزاوية اللي بعدها بدون ما ناخد سلاسل، لكن هناخد سلسلة واحدة بس هتكون هي ايه المكان اللي فوق الأعمدة. وليه انا اخدت كده؟ لان انا محتاجة ان اخر سطر يكون عندي، طالما هنشبك بطريقة الجيراني يبقى لازم يكون في مكان بيكون فيه سلسلة، هي دي المكان اللي احنا بنشبك فيه. فحبيت ان احنا يكون مسافة ما بين كل جزء جيراني بنشتغل والجزء اللي بعده فيه سلسلة. طيب كده اخدنا سلسلة، هروح فين بقى نشتغل؟ بسيب التلاتة عمود واروح للتلات سلاسل، اشتغل زاوية جديدة، وكل زاوية بتكون عندي مكونة من ايه؟ تلاتة عمود، تلاتة سلسلة، تلاتة عمود. وهنشوف دلوقتي تحت كان معانا كام فراغ؟ 1 2 3 4. فوق هيزيد معانا، هيكون معانا 4 فراغات للزاوية او للزوايا و4 فراغات ما بين الزوايا، يعني العدد معانا هيتضاعف. فهنشوف دلوقتي هيكون شكله ايه. هدخل داخل الزاوية بشتغل 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة. ده 1 2 3، 1 2 3 سلسلة، وتاني في نفس الفراغ بشتغل كمان 3 عمود بلفة. 1 2 3. كده خلصت الزاوية التانية. هاخد سلسلة مسافة هتكون فوق الثلاث أعمدة، وهروح للزاوية رقم 3 واشتغل زاوية جديدة مكونة من 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود. 1 2 3، 1 2 3. تاني في نفس الفراغ 1 2 3 سلسلة، واروح لاخر زاوية بعمل زاوية جديدة مكونة من 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود. 1 2 3 3 سلسلة، 1 2 3. تاني في نفس الفراغ 1 2 3. كده خلصت طبعا الاربع زوايا بتوعي، لكن انا عشان امشي من المكان ده للمكان ده لازم اخد سلسلة بعد زاوية الجيراني واروح لثالث سلسلة ارتفاع. 1 2 3 واقفل بغرزة منزلقة. بالشكل ده تكون عندي السطر رقم 2 زي ما احنا شايفين. زي ما قلت لكم تحت كان عندي كام فراغ؟ عندي 1 2 3 4 اللي هم فراغات الزاوية. فوق بقى عندي بردك 4 زوايا، لان احنا دايما بنشتغل فوق الزاوية زاوية، يعني عندي 1 2 3 4، لكن زاد بعد كده كمان 4 فراغات، يعني بقى عندي 8 فراغات. طيب فين الفراغات دي؟ هنبص نلاقيها ما بين كل زاوية والتانية. يعني انا عندي الزاوية دي اهي بعدها فراغ ما بينها وبين الزاوية التانية، وهنا في فراغ وهنا في فراغ وهنا في فراغ، يعني عدد الفراغات معايا بقى كام؟ بقى معايا 4 زوايا و4 فراغات عادية. وفي السطر الجاي هيتضاعف بردك عدد الفراغات وهتبتدي تزيد، بدل ما بيكون عندي ما بين الزاوية دي والزاوية دي فراغ واحد، فوق هيكون عندي ما بين الزاوية والزاوية 2 فراغ. طيب تعالوا نكمل بقى للسطر الجديد. بمشي بمنزلقة لغاية ما بوصل للفراغ الأول وهو عندي موجود زاوية. قبل ما بروح اخر غرزة منزلقة بالنسبة لي بجيب بقى الخيط الجديد وابتدي اغير اللون في اخر حلقة موجودة عندي. بسحب اللون الجديد من الحلقة الموجودة عندي على الابرة وببتدي امشي بمنزلقة لغاية ما اوصل للسلاسل التالتة. في المكان بتاعي هنا هنشتغل ايه؟ هنشتغل 1 2 3 واحنا كده فوق زاوية. طيب انا ازاي اعرف المكان الفراغ العادي من مكان فراغ الزاوية؟ الزاوية بيكون عندي 3 سلاسل في المنتصف، لكن مكان السلسلة ده بيكون فراغ عادي. يعني لما نلاقي 3 سلاسل او بشتغل في الفراغ اللي تحت منها مرتين يبقى دي زاوية، بشتغل فوقيها زاوية زيها بالظبط، يعني 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود في نفس الفراغ اللي هو بيكون فوق الثلاث سلاسل بس. فوق الاعمدة ما بشتغلش. لكن هلاقي هنا الفراغ دوت ممكن نكون واخدين سلسلة وممكن ما نكونش واخدين، فهنبص نلاقي الفراغ اللي هو بيكون فوقيه سلسلة او حتى ما فيه يعني ما فيش فوقيه سلسلة بس في فراغ ما بين الزاوية دي والزاوية دي،
ده بيكون فراغ عادي ما اشتغلتش فيه تحت مرتين. هتبصوا تلاقوا تحتيه ايه؟ تحتيه اعمدة، يعني ما فيش تحتيه شغل اصلا. فبشتغل في الفراغ ده مرة واحدة بس. المرة بالنسبة لغرزة الجيراني بيكون فيها 3 عمود بلفة. هنا مرتين، يعني في عندي 3 عمود و3 سلاسل و3 عمود تاني، يعني 6 عمود بلفة ما بينهم 3 سلاسل. كده اشتغلنا اول عمود. نشتغل كمان تاني عمود، 2 3 و3 سلسلة، 1 2 3، وتاني في نفس الفراغ 3 عمود بلفة، 1 2 3. كده خلصنا الزاوية. باخد سلسلة وهلاقي ايه؟ فراغ عادي، لان مفيش تحت منه شغل مرتين، في مرة واحدة بس وفي سلسلة واحدة بس. هروح اشتغل فيه 3 عمود بلفة، 1 2 3. ال3 عمود بعتبرهم مرة واحدة بس يا بنات بالنسبة لغرزة الجيران. سلسلة مسافة، هلاقي زاوية اللي هي فيها ال3 سلاسل بشتغل فيها مرتين، 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة. المرة الأولى فيها 3 عمود كده، 1 2 3، ارجع 3 عمود، 1 2 3، وتاني في نفس الفراغ تاني مرة فيها 3 عمود، يعني 3 عمود كمان في نفس الفراغ، 1 2 3. بعد كل غرزة جراني او بعد كل فراغ بشتغل فيه باخد سلسلة مسافة. هلاقي هنا ايه؟ احنا هنا دي كانت زاوية، دي هنا فراغ عادي بيكون فوقيه 3 عمود بلفة، بعديه سلسلة، الزاوية فيها 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، وباخد بعديهم سلسلة 3 عمود بلفة بس فقط لا غير، بعدهم سلسلة زاوية، يعني فوق الثلاث سلاسل بنشغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود وبعدهم سلسلة، وفي الفراغ الاخير ده بيكون عندي بس 3 عمود بلفة وبعدهم سلسلة، وبروح اقفل بغرزة منزلقة. هكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وكده في نهاية السطر بتاعنا زي ما احنا شايفين، بعد ما اشتغلت اخر 3 عمود في الفراغ العادي ده اخدت بعدهم سلسلة، وهنروح لتالت سلسلة ارتفاع 1 2 3. بجيب الضلع الامامي للامام كده شوية وبدخل وارجع اخد الضلعين الخلفي والمطب اللي في الخلف ده زي ما احنا شايفين، الف الخيط واخرج من تحتهم وتحت الحلقة اللي عندي على الابرة. بالشكل ده بكون خلصت السطر بتاعي. بنعد عدد الفراغات بقى وقد ايه. تحت كان عندنا 8، هنا بقى عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بقى عندنا 12 فراغ، 4 منهم زوايا وعندنا بقية الفراغات فراغات عادية. يعني ايه؟ يعني بنشتغل في الزوايا بس اللي هي بيكون فوقيها 3 سلاسل بنشتغل مرتين، 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، يعني زي كل زاوية بنشتغلها من تحت بزود بشتغل زيها بالظبط فوق، بس فين؟ بشتغلهم فوق الثلاث سلاسل. اما المكان اللي هو بيكون فراغ عادي اللي هو فوقيه سلسلة، او لو حتى انت مش واخده سلسلة في الفراغ العادي دوت اللي بيكون تحتيه اعمدة، بشتغل مرة واحدة بس، والمرة بتكون مكونة من 3 عمود بلفة. يعني هنا زاوية مكونة من 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود فوق الثلاث سلاسل، هنا بيكون فراغ عادي 3 عمود 3 عمود زاوية 3 عمود 3 عمود زاوية 3 عمود 3 عمود زاوية 3 عمود 3 عمود، وهكذا طبعا زي ما احنا شايفين. طيب السطر اللي جاي بيكون بردك بنفس اللون. همشي بمنزلقة 1 2 وكمان واحدة يبقوا 3 لغاية ما وصلت للسلاسل ال3. بشتغل فوق المكان اللي احنا فيه زاوية 1 2 3 عمود 3 سلسلة وبعتبرهم اول عمود عفوا. بشتغل كمان 2 عمود 1 2. كده بكون اشتغلت اول مجموعة مكونة من 3 عمود بلفة داخل 3 سلاسل، فاضلي كمان مجموعة بس قبلهم 3 سلاسل 1 2 3. والثلاث سلاسل دول بنعملهم علشان يعني مهما كان حجم المربع اللي احنا عاوزين نرتفع ونزود فيه عدد السطور، الزاوية دي او الثلاث سلاسل دول بيسمحوا لي فوق ان انا اعمل تزايد واعمل زاوية جديدة. الف الخيط وهدخل تاني في نفس الفراغ 1 2 3. بعد كده سلسلة مسافة
هلف الخيط واروح للفراغ اللي بعده. ده فراغ عادي ليه؟ لان تحت منه تلاتة عمود، يبقى هشتغل فوقيه 3 عمود بلف. 1 2 3 سلسلة، اروح للفراغ اللي بعده، فراغ عادي يعني 3 عمود بلفة بس. 1 2 3 سلسلة. هبص الاقي زاوية، وعرفت انها زاوية ليه؟ لان انا شغالة فيها من تحت مرتين وعندي 3 سلاسل، يعني هشتغل فيهم زاوية جديدة فيها 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة. 1 2 3 1 2 3 سلسلة، وهروح اشتغل تاني في نفس الفراغ 3 عمود بلفة. 1 2 3 بعدهم سلسلة، وهبص الاقي نفسي وصلت الفراغ عادي فيه 3 عمود، وبعد كده سلسلة و3 عمود، سلسلة وزاوية، سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة زاوية، وهكذا لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند بتاعي. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني بكده في نهاية السطر بتاعنا. بروح لتالت سلسلة ارتفاع وبقفل بغرزة منزلقة. قبل ما نمشي بمنزلقة عايزين نعد عدد الفراغات. عدد الفراغات بقى معايا كام؟ بقى معايا 4 زوايا، وبعد كل يعني ما بين كل زاوية والزاوية التانية بقى عندنا 1 2 3 فراغات في كل جانب. يعني عندي الزاوية دي والزاوية دي و3 فراغات ما بينهم، وهنا الزاوية دي والزاوية دي و3 فراغات ما بينهم، وهكذا زاوية وزاوية 3 فراغات ما بينهم، 3 فراغات ما بينهم. يبقى انا عندي تحت كان اول فراغات موجودة عندي هي عبارة عن ايه؟ عبارة عن 4 زوايا بس. السطر اللي بعده بقوا 4 زوايا، وما بين كل زاوية والتانية في فراغ واحد بس مسافة. السطر اللي بعده بقوا 4 زوايا وفي فراغين ما بين كل زاوية وزاوية. السطر اللي بعده بقى عندي 4 زوايا، وما بين كل زاوية وزاوية في 3 فراغات. السطر اللي جاي هيكون عندنا 4 فراغات، واللي بعده 5، وهكذا لغاية ما بتوصلي للمقاس اللي انت محتاجاه من مربع الجنانب. بتشتغلي بنفس الطريقة ونفس التكنيك اللي احنا ماشيين بيه، انك في كل زاوية بتشتغلي فوق الثلاث سلاسل زاوية جديدة مكونة من 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود. اما الفراغ العادي فبتشتغلي فيه مرة واحدة بس، وهم بيكونوا 3 عمود بلفة فقط لا غير. مسألة انك تاخدي سلسلة او ما تاخديش دي مفيش مشكلة فيها، ممكن تاخدي سلسلة وممكن تاخدي سلسلتين، وممكن ما تاخديش خالص اي سلاسل في الفراغ دوت، وبتشتغلي عادي مربع الجيراني بشكل طبيعي بدون اي سلاسل، ما عدا بس ال3 سلاسل اللي داخل الزاوية دول ضروريين ولازم ناخدهم، يعني حاجة ثابتة عندنا، ثوابت عندنا ما بتتغيرش. همشي بمنزلقة لغاية ال3 سلاسل كده. 1 2، وفي رقم 2 هبتدي اغير اللون الجديد. وكمان منزلقة يبقوا 3. السطر اللي احنا فيه دوت هنبتدي نشتغل السطر بشكل طبيعي، لكن هنبتدي كمان نشبك في المربع اللي بعده. طيب انا عندي هنا هنشتغل ازاي في السطر دوت؟ فوق الزاوية بشتغل فوق ال3 سلاسل، 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود بردك في نفس الفراغ. هلاقي هنا فراغ عادي بشتغل فيه 3 عمود، بعد منه سلسلة، وما ننساش كمان ان احنا بعد ما بنشتغل الزاوية بناخد سلسلة. هنا كمان فراغ عادي بشتغل فيه 3 عمود، بعد منهم سلسلة، 3 عمود، سلسلة، زاوية، يعني 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود بعدهم سلسلة، فراغ عادي، فراغ عادي، فراغ عادي، زاوية، فراغ عادي، فراغ عادي، فراغ عادي، زاوية، وهكذا طبعا حتى نهاية السطر بتاعي. هرتفع 1 2 3 سلسلة، وبعتبرهم اول عمود بلف عندي، وبعد منه كمان 2 عمود. 1 2 يبقوا كده بقوا معايا 3. هاخد 3 سلسلة، 1 2 3، وتاني في نفس الفراغ كمان 3 عمود بلفة. 1 2 3. ما ننساش السلسلة بعد كل مجموعة بنشتغلها او كل فراغ بنشتغله كده سلسلة. هروح للفراغ دوت فراغ عادي هشتغل فيه 3 عمود بلفة بس. 1 2 3 سلسلة،
فراغ عادي يعني فيه 3 عمود بس، 1 2 3 سلسلة. هنلاقي فراغ عادي يعني فيه 3 عمود بس، 1 2 3 سلسلة. هلاقي 3 سلاسل يعني زاوية بشتغل فيها 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود في نفس الفراغ، 1 2 3. طيب احنا دلوقتي لو هنحب بقى ان احنا نشبك في المربع اللي هو المقابل ليا، احنا طبعا انا كنت بشتغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، كده اشتغلت 3 عمود، هاخد سلسلة واحدة من ال3 هشتغلها وهجيب المربع المقابل ليا. عندي ده وش المربع ووش المربع التاني الناحية التانية، الداخل يعني ظهر المربع الاتنين ملاصقين لبعض زي ما احنا شايفين. الخيط بتاعك بيكون مرفوع لفوق، يعني ما بيكونش تحت المربعات، بيكون لفوق بالشكل ده. هجيب بقى انا عندي هنا اشتغلت 3 عمود وهعتبرهم دي الزاوية اللي انا هشبك فيها. ال3 عمود دول هيكونوا قصاد ال3 عمود اللي احنا ايه في الخلف زي ما احنا شايفين، جبناهم عند بعض اهو، شايفين اهو. طيب انا هنا اشتغلت سلسلة من ال3 اللي انا واقفة عندهم، هنزل من تحت بالشكل ده، معايا حلقة على الابرة، هنزل من تحت بالشكل ده ودوت طبعا يعتبر خلق. يعني بصوا الوش ده هو ظهر الشغل، وش الشغل في الخلف، ماشي يا بنات. بنزل انا من تحت الظهر عندي هنا اهو، الظهر ده بنزل من تحت بالشكل دوت، الف الخيط على الابرة واسحب تاني من تحت المربع بتاعي تحت السلاسل، تكون عندي على الابرة حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم بالشكل ده. انا شبكت في الجهة المقابلة وفي نفس الوقت المكان اللي انا شديت منه دوت عمل لي سلسلة، يبقى انا كده عملت السلسلة رقم 2. هاخد بعد منهم كمان سلسلة، يبقى هي دي السلسلة التالتة بتاعتي. بصوا هتبصوا اهو 1 2 3 باينة جدا. ارجع تاني الف الخيط على الابرة، انا كنت لسه ما كملتش ال3 عمود بلفة اللي في الجهة دي او في الزاوية دي، هرجع تاني اكملهم على طول. 1 تاني في نفس الفراغ، 2 3. هنبص نلاقي ايه يا بنات؟ بصوا بعد ما سحبت الخيط بتاعي، انا لو جيت حطيت المربع ده والمربع ده هبص الاقي ايه؟ ال3 عمود دول قصادهم 3 عمود بالظبط، وال3 عمود دول قصادهم ال3 عمود بالظبط، والزاوية اللي هي 3 سلاسل عند ال3 سلاسل اللي في الخلف. يبقى احنا كده ماشيين تمام زي ما احنا شايفين، الأعمدة بتكون قصاد الأعمدة والسلاسل قصاد السلاسل. طيب كده بعد ما خلصت الزاوية بتاعتي المفروض ان انا كنت باخد سلسلة، صح يا بنات؟ السطر دوت طالما هو سطر التشبيك انا مش هاخد السلسلة دي. ليه؟ انا هنا عشان اخدت ايه؟ سلسلة واحدة وشبكت التشبيك بتاعي واخدت السلسلة التانية بينهم، لان هنا كان 3 سلاسل، يعني انا استغنيت او تغاضيت عن سلسلة منهم اللي انا شبكت بيها وادتني نفس ايه؟ مقام السلسلة. طيب هنا انا المفروض كنت باخد سلسلة، مش هاخدها. ليه؟ لاني هدخل واشبك في الفراغ اللي بعده يعني بصوا من تحت السلسلة بدخل، هسحب الخيط وهخرج، معايا على الابره حلقتين، بلف الخيط واخرج من الحلقتين، وبكده بتكون اتعملت السلسله بتاعتي. عشان كده ما اخدت السلسله في البدايه. هرجع بقى المفروض اروح فين؟ هروح للفراغ دوت واشتغل 3 عمود بلفه، الف الخيط وادخل تحت السلسله من الناحيه دي واشتغل 3 عمود، 1 2 3. هناخد سلسله؟ لا مش هناخد سلسله يا بنات. بصوا بقى لما نيجي نعمل كده، نجيب المربع قصاد المربع اهو بالشكل ده، هلاقي ال3 عمود قصاد ال3 عمود اللي بعدهم. طيب الخيط بتاعي ده واقف فين؟ الخيط بتاعي اهو، هدخل بس بالابره، الخيط بتاعنا واقف هنا، يبقى ده المكان اللي انا هدخل اشبك فيه. مش هاخد السلسله من الناحيه دي، هنزل بقى على طول تحت السلسله الجهه المقابله واشد الخيط واسحب واخرج. معايا حلقتين على الابره، هشد الخيط الف الخيط واخرج منه. طيب المفروض نروح فين؟ هلف الخيط على الابره واروح للفراغ اللي بعده، بشتغل فراغ عادي مكون من 3 عمود بلفه، 1 2 3 كده اهو. 3 عمود دول جم قصاد ال3 عمود دول، وانا عند السلسله دي بدخل وبشغل غرزه حشو.
ارجع الف الخيط، هلاقي الفراغ دوت بشتغل فيه فراغ عادي. 1 2 3. بعد ما خلصنا هلاقي نفسي واقفة عند السلسلة دي، بدخل من تحتها واعمل غرزة حشو. هبص الاقي نفسي وصلت لغاية فين يا بنات؟ وصلت لغاية الزاوية. هدخل في الزاوية دي هشتغل 3 عمود فوق ال3 سلاسل. 1 2 3. طيب بعد ال3 كنا بناخد ايه؟ 3 سلاسل. اتفقنا مع بعض ان احنا هناخد سلسلة واحدة بس، وهروح للزاوية اللي هي في الخلف. بعد طبعا ال3 عمود الاولانيين اللي اشتغلتهم دول هيكونوا قصاد ال3 عمود دول اهم. انا هنا اخدت سلسلة كمان، يعني انا عندي سلسلة في المنتصف دي. يا اما بدخل من تحته ال3 سلاسل، او باجي في السلسلة في رقم 2 وبدخل من تحتها او بداخلها واسحب الخيط واخرج. اتكونوا حلقتين، الف الخيط واخرج منهم بغرزة حشو. بعد كده هاخد السلسلة رقم 3 كده. خلاص شبكنا الجهة دي كلها بالجهة دي زي ما احنا شايفين. فاضلك ايه يا رندا؟ او فاضلنا ايه يا بنات؟ فاضلنا ال3 اعمدة اللي هيكملوا الزاوية دي. هلف الخيط وهدخل تاني في نفس الفراغ اللي فوق ال3 سلاسل واعمل الزاوية بتاعتي. 1 2 3. 3 عمود بلفة وبكمل كده الزاوية بتاعتي. ده شعر دندي الابيض ده بالشكل ده زي ما احنا شايفين اهو. خلاص شبكنا الجانب ده مع الجانب ده، او المربع ده مع المربع ده، وعشان كده حبيت بس ان هما يكونوا ايه ده، يعني السطر الاخير بلون وهنا بلون تاني. لكن الستارة بتاعتي كلها التغيير بيكون داخل السطور اللي هي 1 2 3 4. السطر الخامس كله بيكون باللون الاسود او باللون اللي انت هتحدديه للقاعدة. وبنفس الطريقة بكمل هنا بقى، ده فراغ عادي بكمل. انا لو في مربع تاني هنا هشبك بنفس الطريقة اللي شبكت بيها الجانب ده. لو ما فيش وبكمل المربع بتاعي بشكل طبيعي هشغل 3 عمود. يعني هاخد هنا بقى سلسلة. احنا ما كناش بناخد في المكان اللي بشبك فيه سلسلة، لكن هنا طالما ما بشبكش في جهة تانية يبقى باخد السلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة، زاوية مكونة من 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة، وبروح اقفل في ثالث سلسلة ارتفاع بغرزة منزلقة. وبنفس الشكل دوت طبعا بكمل كل المربعات بتاعتي بطريقة سهلة جدا وبسيطة. شرحنا مربع الجراني. انا عارفة طبعا ان في ممكن كتير مننا يعرف مربع الجراني، لكن اللي بيتفرج او بيشاهد الفيديو او بيتابعني لأول مرة طبعا كان لازم ان احنا نشرح المربع مع بعض، ونشوف كمان طريقة التشبيك الخاصة بغرزة الجراني اللي احنا شايفينها زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بصوا يا بنات بتكون جميلة جدا ومميزة وحلوة. بالنسبة للمفروشات بتكون حلوة قوي، بالنسبة للملابس، بالنسبة للستاير، في كل الوحدات، في الشنط، في الأحذية بتكون حلوة جدا. وانا عاوزة اقول لكم ان من معجبين او من محبين غرزة الجراني ومربع الجراني جدا. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة. اتمنى ان هي تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.